Assalamu alaikum. Encore une vidéo pour les étudiants du première année ST. Ça va être autour du TP de chimie, préparation d'une solution. مي في هاد التي راح نشوفوا الأجوبة فقط للناس اللي حابة الشرح، اللي حابة تزيد تفهم، اللي حابة لي ديتاي تروح تتفرج لي فيديو اللي فاتوا. Donc, روحوا directement. La première question, c'était calculer la masse nécessaire pour la préparation de notre solution. Donc, on a pour trouver le M, la masse, pour calculer la masse, رايحين نستعملوا العلاقة CM هي N على V، حيث أن ال N هي M على M، ومنه التركيز المولي هو M على M فوا V. من هذه العلاقة نقدر نجبدوا ال M، حيث أن ال M هي CM فوا M فوا V. ديما يعني نصيحة، ديما كي تحلوا وكتبوا القانون من بعد عاد ديروا l'application numérique. Sinon, vous allez perdre des points. La deuxième question, il faut calculer la normalité de cette solution. La solution اللي عندنا هي le NaOH. ديما bon les chefs la vidéo الأولى خلاص راني برهنت لكم كيفاش لقينا العلاقة هذه de la normalité à partir من العلاقة CN تساوي le nombre d'équivalents grammes sur le V. من هذيك العلاقة نوصل للعلاقة هذه، وراني قلت لكم باللي نحتاجوها في لي تي بي دو شيمي، وديما كيقول لكم حسبوا لي لا نورماليتي نحسبوها بالقانون هذا سي ان هو سي ام فوا زد. زد قلنا عندكم حالتين، اذا كان عندكم حمض زد هو لو نومبر دو اش بلس، واذا كان عندكم اساس كما في الحاله تاعنا هو لو نومبر دو او اش موان. يعني pour répondre à cette question اول حاجه راح نديرو نكتبوا القانون، من بعد pour trouver le z راح نكتبوا معادله التفكك لل NaOH. من خلال هذه المعادله نقدروا نلقاو لو نومبر دو زد، والسي ام التركيز المولي او يمدهولنا في التي بي. ديما كي تلقاو باغ اكزومبل on va préparer une solution du 0,1 m. هذيك 0,1 m معناتها هي la concentration molaire. نروحو la troisième question qui قلنا calculer l'incertitude sur la normalité، يعني l'incertitude absolue et relative، يعني الارتياب النسبي والمطلق. اول حاجه ديما par exemple كي يقول لكم la normalité ou bien la concentration massique ou la concentration molaire، ديما عندكم les étapes هادو à suivre. premièrement تكتبوا القانون تاعكم CN، donc CN هي Z في CM. Z قلنا هو عدد. لا دوزيام ايتاب واش نديرو راح ندخلو الالان على الطرفين. لهنا من خواص الالان يولي جمع، يعني الان زد زايد الان سي ام. ومن بعد عندكم السي ام نروحو نعوضوها بما يساويها، هي ام على ام فوا في. دونك تولي لكم هي من خواص الالان الخواص القسمة تولي لكم باللو موان. دونك تولي عندكم هي ln z زائد ln m ناقص ln m ناقص ln v. من بعد واش نديرو راح نشتقو، كي نشتقو عندكم الثابت يروح بالزيرو، دونك تبقى لكم هادو دي ام على ام ناقص دي ام على ام ناقص دي في على في. ومن بعد رايحين نقدروا نجبدوا الارتياب النسبي اللي هو الاشتقاق يولي دلتا، تولي عندكم دلتا سي ان على سي ان تساوي دلتا ام على ام زايد دلتا ام على ام زايد دلتا في على في. عندكم لو سينيو موان يولي بلس، vous faites attention le point هذا عندكم لو موان يولي بلس. دونك هذه كامله هي الارتياب النسبي. من الارتياب النسبي يعني هو l'incertitude relative نقدر نجبدو الارتياب المطلق l'incertitude absolue. إذا الارتياب المطلق يولي عندكم دلتا سي ان يساوي سي ان في المجموع هذا. بيان سور في certains TP يمدلكم دلتا ام، يمدلكم دلتا ام، يمدلكم دلتا في، والسي ان نقدروا نحسبوها. La quatrième question, il comme le volume nécessaire pour préparer la solution. Donc, on va utiliser, on va faire une dilution. راح نديرو تمديد
من التمديد على بالنا بلي في التمديد على بالنا بلي ان سوليوشن مير تساوي ان سوليوشن في، معناتها كمية المادة بالنسبة للمحلول الأم يساوي كمية المادة للمحلول ونعرفوا بلي الان هي سي في الفي، يعني تولي عندكم سي ان في الفي ان تساوي سي دو في الفي دو. بصح حنايا عندنا السي ان اللي هو التركيز المولي للمحلول الأم، عندنا السي دو هو التركيز المولي للمحلول البنت اللي هو هنا باردون لهنايا نورمالمون سي دو، وعندنا لهنايا الفي دو اللي هو حجم المحلول البنت. إذا نحنا واش ما عندناش الحجم اللازم أخذه من المحلول الأم لتحضير محلول بنت بحيث يكون معلوم التركيز والحجم. Pour cela on va utiliser la formule هذيك، يعني ال N تساوي N محلول الأم تساوي N المحلول البنت. من هذيك لا relation اللي هي C1 في ال V1 تساوي C2 في ال V2 نقدروا نجبدوا ال V1. La dernière question, c'était calculer la normalité du HCl. De la même façon que la normalité du NaOH. يعني أول حاجة راح نكتبو معادلة التفكك HCl هو H plus ZCl-. يعني Z نتاعنا هو واحد، ال H plus خيالنا un seul H plus معناتها Z هو واحد، معناتها Cn هو نفسه Cn، يعني la normalité هي نفسها la concentration molaire.